ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. إلهي وعزتك وجلالك، أنا لولاك عدم، أنا لولاك ميت الآن. أنت الذي تحييني وتطعمني وتسقيني، أنت الذي تجعلني أبصر وأرى. اللهم أنا الفقير تحت غناك، أنا الكسير تحت رأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين. إلهي ربي مولاي أحتاجك، أرجوك لا تتركني يا رب، أرجوك يا رب وفقني لمرضاتك، وفقني لأن أكون من أوليائك. أرجوك يا رب اكتبني من أحبابك، اجعلني من خاصتك، اجعلني من المقربين. كلما زاد الانكسار والافتقار والاعتراف والتذلل